هانتوما السلام عليكم. انا غادي نوريكم واحد القضيه في هذا البحر هذا عندنا ديال المغرب. هانتوما شوفوا، هما كيجيو هاد البلديه ديالنا، هاد الحكومه ديالنا كامله كتلوح هاد الحجر هذا. انت شوف الحجر اللي كتلوح هنا في الجبل، ها هو تيهج دابا البحر. انت شوف كي دابا هايش تيطلع تيدي هاد الحجر كامل وهاد الحمري هذا هنايا. كيفاش بغيتي الحوت يكون هنايا؟ راه قتلوه البحر، كلشي. شوف الحجر كي قداش، هاد الحجر كامل هانت هو عاد جابو تيديه ويجيبو تيديه ويجيبو. هانت شوف هاد الحجر هذا كامل، هاد الدنيا هادي هانت شوف. شوف تيلوحو الحجر تيطلع البحر تيصوب كلشي. شوف هاد الحجر كامل تيصوبو تيطلع ليه تيديه. دابا راه تلاقى مع الماريه، ما هي كبيره ما صغيره، ملي تكون كبيره تتهبط حتى الحمري تتهبطو تتدي كلشي. وهاد الشوك وهاد بوزروك وهاد دوك الحفار اللي تيكون فيهم يخزو دوك ما تيوليو بويض بويض الحجر. تتموت الدنيا هنايا. كيفاش بغيتي الحوت يكبر عندنا هنا ولا يتربى عندنا هنايا؟ صافي الحوت راه مشى المغرب والجناب ديالو مشى. راه الا بقى شي حاجه في الجنوب راه هي حتى هي راه ان شاء الله راه ملي يبداو يسكنوا فيها السكان وتكتب الله يعاون. ها انت شوف البحر كي داير، ها انت كاع هاد الحجر تيديه. وذاك النهار تنهضر معاهم جهه بيركاسي جهه القشالي العسكر تنقول لهم وديو ما تلوحوش هادشي، راه تيجي البحر تيديه. تيقول لك ويلي لا يديه. بنادم جايبينو من الجبل من ورزازات من هذاك، ما تيجيب غير التراكسون كاميو ويلوح، ما تيعرفش، ما كايناش مقابله. يديروا شي واحد اللي تيعرف. كاين شي جايبينهم من الشلوح، جايبين تقول لي راه البحر تيوصل هنا، تقول لك ويلي لا البحر تيوصل هنايا. وهو تيلوحوا الكاميو تيطلع البحر تيديه، تيلوحوا عاوتاني حتى تيعمروه يطلع البحر يشطبوا. هاد البلاصه هادي راه كلها كانت عامره بحال هاد الجبل هذا. شي هاد الجبل هذا راه كان واصل لهنا، هو كاع دا البحر. انت ملي تيعمر تيجر كلشي. يلا السلام عليكم.